طبعا في البدايه احب اقول لكم اهلا وسهلا وكل سنه وانتم طيبين بمناسبه عيد الفطر المبارك. انا وليد حجاج الملقب اعلاميا بصائد الهاكرز. هدفي من الفيديو كام نقطه كده ان انا اتكلم عليها. بس في البدايه انا هذكر لكم كده موضوع حصل من قريب مع احد الاشخاص اللي انا اعرفهم شخصيا. فوجئ الساعه 2 او 3 بالليل في وقت متاخر من الليل، يعني الناس بتتصل بيه على الموبايل وبتكلمه، واول ما رد على التليفون الناس بدات تجيلها حاله هستيريه من العياط ومن الخوف وصوتها بدا يبقى يعني متحشرك كده شويه، اللي هو يعني انت كويس؟ انا كويس. في ايه مالك؟ يعني انت تمام؟ انا تمام. في ايه؟ بعدها بشويه جه تليفون لوالد الشخص نفسه، اخبار ابننا فلان ايه، اخبار فلان، وبداوا ايه بتليفونات كتيره جدا بدات تتواصل على الاسره كلها بالكامل وعلى الشخص نفسه في وقت متاخر من الليل. الشخص ده كان عنده اكونت فيسبوك واتعمل عليه هاكينج، بس الشخص كان سخيف بزياده، كتب على الحساب بتاع الشخص ده انه توفى في حادثه وإنا لله وإنا إليه راجعون وكلام من هذا القبيل. فطبعا كل الاصدقاء وكل الاسره اللي على مستوى بقى الصداقات اللي موجوده ومعارفها بدات تتصل، ونظرا ان الوقت كان متاخر فما كانتش الناس بترد من اول جرس. طبعا الموضوع عمل ذعر كبير جدا لناس كتيره، بخلاف طبعا ان الشخص ده اهله اللي في البلد بداوا يجهزوا نفسهم عشان الوقت متاخر، لان الاستاذ اللي سرق الاكونت ونزل عليه بوست قال ان الساعه 12 الظهر بكره في صلاه الظهر في مسجد السيده عائشه هتبقى صلاه الجنازه والدفنه في المكان الفلاني. فطبعا الناس كلها لما شافوا الخبر ده متاخر 2 3 بالليل بداوا يجهزوا نفسهم، الاسره بقى اللي موجوده في الاماكن المحافظات البعيده يعني، وبداوا يجمعوا بعض علشان هيبتدوا يتحركوا يجوا على القاهره. طبعا الموضوع سخيف جدا، ولذلك مش اي حد ينزل اي خبر على الفيسبوك الناس كلها تصدق وابتدت تتصرف من منطلق الخبر ده. اتاكد حتى لو اكونت الشخص نفسه، لان يا جماعه بمنتهى البساطه لو الشخص ده لا قدر الله توفى او حصلت حاجه عنده، هل من الطبيعي والمنطقي ان قرايبه هيمسكوا الموبايل بتاعه في الظرف ده عشان ينزلوا بوست على الفيسبوك يقولوا ان ده حصل؟ طبعا ما حدش هيبقى ساعتها فايق للكلام ده. فنفكر شويه كده وما نتفاعلش مع البوستات اللي بتبقى موجوده والمنشورات اللي بتبقى موجوده على الفيسبوك بقلب جامد، يعني لان في حاجات كتيره جدا بيبقى الهدف منها اذى الناس. الحاجة التانية، في أخبار غير سليمة كتيرة جدا موجودة على الفيسبوك، فمش كل خبر نشوفه ونسمعه نروح عاملين عليه شير، سواء فيديو أو تكست أو صورة لوزير، صورة لمسؤول ونزل عليها كلمتين تقوم الناس تعمل لها شير من منطلق ان الراجل ده قال كده. مين اللي قال ان الراجل ده قال كده؟ دي صورة أي حد ممكن يعملها ويكتب عليها أي كلام بالفوتوشوب ويعمل لها ببلش، وبالتالي مش اي حاجه يا جماعه نشوفها نصدقها. من ضمن كمان الحاجات اللي لفت نظري جدا الشاليهات والقرى السياحيه والحاجات اللي بتبقى موجوده على الانترنت، ويعمل لك اعلان باسعار مغريه، وبعدين اما تتواصل معاه وتقول له طب الاسعار ايه، طب المواصفات ايه، يقول لك لا ابعت لي الاول اسمك وتليفونك وبياناتك علشان ارد عليك. هو السعر والمواصفات ايه علاقتهم باسمي وتليفوني وبياناتي؟ هل هو عايز يجمع المعلومات دي، ولا هو عايز اسمي وتليفوني وبياناتي عشان بناء انا مين وبشتغل ايه ودخلي ايه فيقدر يقيم هيبيع لي بكام؟ فنخلي بالنا يا جماعه من النقطه دي لانها مهمه جدا جدا جدا. في حاجات كتير وافكار كتير موجوده على الفيسبوك هدفها جمع المعلومات. اهم نقطه بقى عايز اتكلم فيها، بصوا يا جماعه، في ناس كتيره جدا بتتهمني ان انا ما بردش على صفحه الفيسبوك اللي هي صفحه صائد الهاكرز، او ما بردش على استفسارات الناس، او بتعالى على الناس، او اي حاجه من هذا القبيل. بصوا يا جماعه، انا عندي حاجات كتيره جدا بعملها ما بين دراسه وما بين شغل وما بين مساعده الناس، فلما اتاخر على الناس اسبوع ولا 2 ولا حتى شهر فده معناه يا اما انا مشغول مع الدراسات اللي بعملها في الجامعه، يا مشغول في حاجه تبع شغلي، يا مشغول في اي موضوع ما في الحياه الحياتيه اللي وارد يكون عندي ظروف اسريه، عندي اي حاجه. فانا لا بتعالى على حد ولا الكلام ده خالص، مع الاخذ في الاعتبار ان في بعض الناس بتبعت لي استفسارات لبعض الاسئله انا ما بردش عليها. فعلا ليه؟ واحد بيقول لي سؤال عام، انا عايز اعرف انا مخترق ولا لا، هقعد اشرح له كل اللي انا بقوله في حياتي؟ طبعا هيبقى صعب. فيا ريت اللي يسال سؤال محدد، انا عندي مشكله في كذا احلها ازاي، وانا ساعتها برد على اللي بيسالوا اسئله محدده. الحاجه الاهم من ده كله، مفيش حاجه اسمها انا عايز اعرف تليفوني مخترق ولا لا، انا عايز اعرف ايميلي مخترق ولا لا. انت عايز تامن حاجتك امنها، كل حاجه ليها طرق، الايميل ليه طريقه، الفيسبوك ليه طريقه، الانستجرام ليه طريقه، التليفون ليه طريقه، كل حاجه ليها طريقه.
بس مش هتقدر تكتشف اذا كان تليفونك مخترق ولا لا، لان برامج الاختراق كتيره وافكارها كتيره وادواتها كتيره. فالحل الاوحد والامثل انك تاخد باك اب او نسخه احتياطي من الحاجات المهمه اللي على تليفونك، وتعمل اعاده ضبط مصنع اللي هي هارد ريست. تقدر تجيب طريقتها من على اليوتيوب. اعمل سيرش على اليوتيوب واكتب فيه هارد ريست للموديل اللي انت بتدور عليه من التليفون، وبعد ما تسيرش على اليوتيوب وتلاقي الطريقه نفذها على تليفونك، وبعد ما تخلص اعمل ريستور او رجع بياناتك المهمه على التليفون تاني. كده ضمنت ان تليفونك بقى نظيف. الحاجه الاهم ما تخليش حد يمسك تليفونك، وتحط عليه باسورد كويسه، علشان بعد ما هتعمل ده كله لو ما حطيتش عليه باسورد كويسه يمكن للشخص اللي اخترقك ده لو كنت مخترق يخترقك تاني. اوكي، نشغل الخاصيه الثانيه اللي هي بتبعت لك كود، سواء بقى على فيسبوك، سواء على ايميل، سواء على اي حاجه في الدنيا عندك. حتى الواتساب فيه خاصيه ثانيه من التحقق، ان يبقى فيه كود غير الكود اللي بيجي لك في رساله او باسورد انت اللي بتعملها بايدك.